يو السلام عليكم شباب، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نهضروا على واحد ال concept جديد ولا واحد ال cours. هذا الفيديو هذا ما غاديش يكون فيه شي حاجة اللي spéciale، mais غادي نشرح لكم واحد ال concept اللي غادي نديرو في هاد la chaîne دابا. اما بالنسبة les méthodes، الدراري غيبقاو les vidéos، غيبقاو des méthodes غيتبوستاو هنا في يوتيوب. المشكل اللي كاين في هذا ال plan هذا اللي لقيتو انا هو ان باش انني نهز واحد ال méthode ونتيستيها كنلقاها يا اما ناقصه يا اما ما خداماش. ديك الساعة كنحاول نعدل فيها، كنحاول نقاد فيها، كنحاول نزيد شي لعيبات، نقلب كذا. هذا الشيء كياخذ الوقت وزيد على الخدمة ديالي، فهمتيني؟ هنا شنو كيطرا؟ كيكون واحد كنتعطل بزاف كما كتشوفوا في اليوتيوب، كنتعطل بزاف على انني نبوستي، وهذا ال plan هذا كيأثر عليا انا، فهمتيني؟ ما كيخلينيش نبقى مركز على اليوتيوب، فهمتيني؟ يعني هذاك الشيء علاش بغيت ندير واحد ال concept على هذا الشيء ديال واحد ال cours، فهمتيني؟ اول مرة يكون في اليوتيوب، انا كنظن اول مرة يكون في اليوتيوب، حيت هذا ال plan هذا ديال ال vibe coding ما عمر شي حد هضر عليه. يهضروا عليه الدراري، ولكن ما عمر شي واحد زعما بنى واحد ال SaaS، فهمتيني؟ بنى واحد ال SaaS من A حتى Z. وهذا الشيء اللي غادي نديرو، حنا غادي نحاولوا نبنيو واحد ال SaaS. المهم، الناس اللي ما كيعرفوش شنو كيعني ال SaaS، ال SaaS الدراري هو واحد ال software كيقدم لك واحد ال service، فهمتيني؟ في الاونلاين. بحال نعطيك مثال، بحال دابا نتفليكس. نتفليكس اخويا كتخلص واحد ال plan، فهمتيني؟ كتخلص واحد ال subscription بحال $8 دابا، كتخلص واحد ال subscription ديالو وكتفرج ديك الساعة في الافلام. كاين سبوتيفاي، كاين شوبيفاي، كاين جوجل، كاين بزاف ديال les SaaS في الاونلاين، فهمتيني؟ هادو كيتسموا des SaaS، فهمتيني؟ واحد ال software كيخدم لك واحد العامل، هو اللي كيخلص، انت كتقدم لك داك ال service وهو كيخلص واحد ال subscription. وهذا الشيء اللي غادي نخدموا عليه الدراري. وهذا ال plan هذا كيتسمى ال vibe coding. كيف ما كتعرفوا دابا في الاواخر، يعني خرج في هاد العامين ولا 3 سنين هادي، خرجت بزاف ديال ال tools ديال ال AI اللي كدير ال coding، فهمتيني؟ وهذا الشيء اللي غادي نركزوا عليه حنايا، وغادي نخدموا على ال vibe coding. وال vibe coding راه فيه بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تخدم بهم. كاين دابا بحال web apps، كاين mobile apps، كاين ال SaaS اللي غادي نركزوا عليه، وكاين les plugins، وكاين بزاف ديال les digital products اخرين كاينين، فهمتيني؟ المهم حنا غادي نركزوا على ال SaaS، هو اللي غادي نركزوا عليه، فهمتيني؟ غنبنيو من A حتى Z. كيف ما قلت لكم الدراري، ال plan ديال ال cours كيفاش غيكون؟ غيتبنى على اربعة المراحل. كل مرحلة غادي نركزوا على واحد الحاجة. دابا بحال المرحلة الاولى غنركزوا على الفكرة ديال ال SaaS، فهمتيني؟ كيفاش غنلقاو ديك الفكره. اول حاجة غادي نركزوا على اننا نلقاو واحد ال marché، ونركزوا على اننا نلقاو في ذاك ال marché نلقاو فيه واحد ال niche و micro niche ونلقاو فيه المشكل، فهمتيني؟ ديك الساعة غنمشيو les plateformes. كاين بزاف ديال les plateformes اللي فيهم des SaaS، يعني كيحطوا فيهم des SaaS. تما غادي نشوفوا شي SaaS اللي عنده علاقة بداك ال niche ولا بداك المشكل اللي حنا بغينا نديرو، نتانسبيريو من داك ال SaaS، فهمتي ال plan؟ يعني حنا غادي نشوفوا في ديك les plateformes، غادي نهزوا غير فكرة على les SaaS اللي غادي نديرو، وغنختاروا شي SaaS مزيانه وغنديروا بحالها، فهمتيني؟ غنديروا بحالها تكون مزيانه، كتقدم واحد ال service اللي مزيان، okay؟ هذا هو ال plan، الفكرة الاولى. يعني هادشي اللي غادي نركزوا عليه في هاد الفيديوهات الجايين دابا، ديال اننا نلقاو واحد ال micro niche ونخدموا عليه ونلقاو واحد الفكرة ديال ال SaaS. هذا هو ال plan. فاش غادي نلقاو داك ال SaaS الدراري ولا ديك الفكرة اللي بغينا حنا نخدموا عليها، غادي ندوز ديك الساعات les tools اللي غادي نخدموا بهم، فهمتيني؟ كاين بزاف ديال les tools الشباب، كيف ما كنقول لكم، كاين Cursor، كاين Bolt، Lovable، n8n، فهمتيني؟ فهاد الشيء كامل بغيت نقول لكم واحد النقطة في هاد الشيء. في هاد les tools اللي غادي نخدموا بهم، غادي نحاولوا نخدموا غير بداك الشيء اللي free، فهمتيني؟ اي حاجة اللي free. كاين بزاف ديال les tools اللي free، à part Bolt، à part هادو كاملين، كاين des tools اخرين اللي فابور، فهمتيني؟ نقدروا نخدموا بهم فابور، وغنوريكم كيفاش انكم تخدموا ب n8n فابور ونبنيو فيه واحد ال workflow، حيت n8n الدور ديالو هو كيبني واحد ولا واحد الدماغ ديال داك ال SaaS، فهمتيني؟ كيفاش كيخدم ال SaaS. دابا ال front end ولا كيكون بحال ما دابا ال front end كيكون بحال هادشي اللي كتشوفوا، التصاور، هادشي اللي كيبان لكم. n8n الدور ديالو هو كيبني واحد ال workflow على داك ال SaaS، فهمتي ال plan؟ هذا هو ال plan ديال n8n. وغادي نخدموا على Supabase، وغادي نخدموا على امازون، وكاين بزاف ديال الحوايج اخرين غادي تشوفوها في هذا ال cours اللي اول مرة غادي تشرح في الويب المغربي، okay؟ فاش غادي نديرو في هذا ال plan ديال ال coding الدراري، غادي نخدموا مع les tools وغادي نحاولوا نبنيو واحد ال SaaS يعني بال vibe coding. وهنايا غادي نوريكم كيفاش انكم تعاملوا مع ال AI، كيفاش انكم تلقاو مشاكل في ذاك الكود، حيت ال AI ما غاديش يبني لك الكود 100% خدام، ما فيه حتى شي مشكل، ما فيه حتى شي error. ضروري غيكونوا مشاكل، غيكون بزاف ديال الاخطاء في الكود. هنايا حنا الدور ديالنا هو نوجهوا ال AI ديك الساعه، فهمتيني؟ غنوريكم كيفاش انكم توجهوا ذاك ال AI، وكيفاش انكم تحكموا في الكود، كيفاش انكم تلقاو مشاكل في ذاك الكود وتعطيهم ال AI باش انه يقد لكم داك الشيء. انا عندي واحد ال expérience بعدا، علاش كنقول هاد الهضرة دي؟ عندي واحد ال expérience ديال عامين تقريبا في ال domaine ديال ال vibe coding، وماشي développeur انا، فهمتيني؟ انا ماشي شي واحد اللي développeur، يعني حتى علاقة بهذا ال domaine ديال ال développement. ايوا في هاد العامين هادي، فهمتيني، فاش بديت كنتعلم على هادشي ديال ال vibe coding، عندي واحد الخلفية على ال développement، عارف اللغات، عارف هادشي ديال هادشي اللي عنده علاقة بال développement. هذا هو ال plan. فاش غادي نبنيو هاد ال SaaS ويكون كامل مكمول خدام ما فيه حتى شي مشكل، غنوريكم كيفاش انكم ديروا الاستضافة فابور، ديروا ال domain name فابور، يعني اي حاجة غادي نخدموها يكون فابور، فهمتيني؟ كلشي داك الشيء يكون اول مرة يتشاف في المغرب، يعني شي حاجة اللي اول مرة يتشاف في المغرب، okay؟ غادي ندوزو للترويج ولا التسويق ولا ال marketing الدراري. كاين جوج طرق اللي كتعرفوها كاملين، هي ال free traffic وال ads، فهمتيني؟ بالنسبة لل ads الدراري، ما كنظنش واش غادي نشرح لكم ال ads، حيت كاين بزاف ديال الفيديوهات في يوتيوب، كاين بزاف ديال الناس اللي شرحوا ال ads، يعني هذا الشيء راه مشروح. كنفكر انا ندير واحد ال groupe في واتساب ولا واحد ال community تجمعوا فيها، فهمتيني؟ تكونوا فيها ديك الساعة نبارطاجيو تما. كاين بزاف ديال les cours ديال ال ads، يعني بزاف ديال الدورات ديال ال ads اللي كيشرح هادشي ال ads، نقدر نحطهم تما ديك الساعة تفرجوا فيها اللي بغى يتعلم وصافي. اما بالنسبة لل free traffic هو اللي غادي نركزوا عليه. غادي نركزوا على ال content creation، على ال social media، على الايميل، على ال SEO. هادشي كامل غنحاولوا نركزوا عليه، فهمتيني؟ فهادشي كامل غيكون في ال SaaS وغادي نركزوا عليه. وال SaaS راه ما غاديش يكون غير SaaS عادي، غيكون brand، فهمتيني؟ واحد ال brand اللي كبير، يعني كتبني في واحد ال projet، ماشي كتبني، فهمتيني؟ راك كتبني في واحد ال projet اللي كبير، ماشي كتبني في شي حاجة e-book ولا في شي plan صغير كذا، فهمتيني؟ راك كتبني في projet اللي كبير. يعني خاص ضروري يكون عندك واحد ال background على ال digital، خاص ضروري يكون عندك واحد ال knowledge في الاونلاين، ماشي يلاه بادي ك beginner ما كتفهمش les basiques ديال الاونلاين. ما كنظن زعما ما غاديش تفهم هادشي اللي كندير فيه انا، فهمتيني؟ ف كنظن هاد ال cours دابا موجهش للناس اللي يلاه بادين في الاونلاين، فهمتيني؟ خاص شي واحد نيت اللي، فهمتيني، déjà خدم في الاونلاين، فهم بزاف د الحوايج، هو اللي يقدر يفهم هادشي اللي كنقول، فهمتيني؟ يا هادشي اللي كاين. فكيف ما قلت لكم، في traffic ولا في ال free traffic غادي نخدموا على ال UGC، غادي نحاول نكريو des vidéos UGC. انا نوريكم بحالاش كيفاش غيكون هاد ال videos. Listen, when I was playing GTA 5, I wasn't just wasting hours. I was actually making real money, flipping accounts, selling in-game items, and even creating digital products. Yes, real cash in my PayPal. Google just dropped something crazy. Imagine Photoshop, but you don't need Photoshop. One click, done. Sounds fake, right? People keep asking, is AI going to kill SEO? Will Google die now that we have ChatGPT and Gemini? To understand why, you need to know what AI actually feeds on. AI chat غادي نحاول نكريو des vidéos UGC بال AI وفابور، فهمتيني؟ يعني اي حاجة في هذا ال course هذا، فهمتيني، غيكون فابور، ما فيه حتى شي حاجة تخلصها. كاين شي حوايج اللي ثانوية تقدر تخلصهم، فهمتيني، كاين شي حوايج اللي ثانوية تقدر تخلصهم، ولكن داكشي كيبقى ثانوي. المهم غادي نحاول نطلعوا الصاص 100% فابور، شي حاجة اللي هربانه من زعما شي حد بارطاجاها في الاونلاين، ولكن انا غنحاول ندير شي plan وما عندي حتى شي فكرة على شي SaaS، ما عندي حتى شي فكرة على. عندي بزاف الافكار ولكن مازال ما عرفتش من فكرة غادي نطبق، وهذا الشيء كامل غادي نخدموا عليه بحال انا خدام راسي، فهمتيني، انا خدام كنبني شي حاجة لراسي، فهمتيني. كيفاش غادي يكون ال plan ديال التصوير ديال ال course هذا؟ انا شنو غادي ندير؟ غناخذ واحد ساعتين ولا 3 سوايع في الخدمة ديالي، فهمتي، نخصصها خصيصا لهاد ال SaaS، غنطلق ال record وغنبقى خدام، فهمتي، حتى انايا ونقول لكم الله يجعل البركة حتى لغدا ونزيد نكمل، صافي، فهمتوا ال plan؟ يعني هذا الشيء اللي غيكون عندي تقريبا. انا ناخذ واحد الساعتين ولا 3 سوايع غنصور فيها، نشرح لكم كيفاش كيتخدم داك الشيء. المهم نبقى خدام حتى انايا ونقول لكم بارك الله يجعل البركه، الله يعاونكم حتى لغدا ونكمل، صافي. كنحبس ال record، كنهز داك الشيء كنحطو في يوتيوب وكيتبارطاجا مع الدراري. داك الشيء غيكونوا فيديوهات طوال، غيكونوا تشوفوا، غتعيشوا معايا كلشي، فهمتي، غتشوفوا مشاكل. المهم هادشي اللي كاين الدراري، كيف ما قلت لكم les méthodes راه بقاو يتبارطاجاو، خصوصا يقدر يتبارطاجاو في يوتيوب على حسب، فهمتيني، حيت داكشي كيف ما قلت لكم كياخذ واحد الوقت طويل. وغادي نركزوا على هذه الفكرة ديال اننا نبنيو واحد ال SaaS من A ل Z. هذا هو ال plan، هذا هو ال concept اللي غيكون دابا. و يا شكرا، هادشي اللي كاين دابا. نتمنى ان هادشي يعجبكم والله يعاونكم.